السلام عليكم. نكملوا لا بارتي ديال لي فلتر. غنشوفوا لو فلتر باس هو. لا فورم كانونيك دو لا فونكسيون ترانسفير دان فلتر باس هو اون ايرور هنايا. باس هو دو بروميير اوردر تساوي تي زيرو جي اوميغا على اوميغا زيرو واحد زائد جي اوميغا على اوميغا زيرو. سو فلتر عنده لا فريكونس دو كوبور هي اف سي تساوي اف زيرو ولا بوند باسونت هي اف زيرو بلس لانفيني. ناخدو باغ اكزومبل ان فلتر سي ار. On déterminer la fonction de transfert, les VS et les VE. Donc VS, le VE, on utilise diviseur de tension. Il y a la résistance R fois VE à la somme des impédances ZC ou R. On l'expression il y a GRC oméga à la 1 زائد GRC oméga. Fréquence de coupure, donc la valeur absolue de la fonction de transfert, c'est le gain à la racine de 2. Je vais l'équation, je vais F0. Le diagramme de Bode. Donc la fonction transfert هي جي اوميغا على اوميغا زيرو على واحد زائد جي اوميغا على اوميغا زيرو. سي اوميغا صغر بزاف من اوميغا زيرو دونك اش طونفيغ جي اوميغا على اوميغا زيرو، يعني لو غان هي 20 لوغ ديال هاديك اوميغا على اوميغا زيرو، دونك تعطيني اون دغوات بونت ديال دغوات. بالنسبه تكون عندنا اوميغا كبر بزاف من اوميغا زيرو، دونك غيبقاو عندنا الفوق جي اوميغا على اوميغا زيرو في المقام جي اوميغا على اوميغا زيرو. الوغ لو غان تساوي زيرو، الفوق تساوي لتحت، دونك تيعطيني واحد دغوات تساوي زيرو. الا كانت غيالمون اوميغا تساوي اوميغا زيرو، دونك اون فا فيغ موان 3 ديسي فيغ اللي هي لو بوان. بالنسبه للدياغرام دو فاز، دونك اون بوز اكس يساوي اوميغا على اوميغا زيرو. دونك لارغيمون ديال جي اوميغا جي اكس على واحد جي اكس هي لارغيمون ديال جي اكس مو لارغيمون ديال 1 سور جي اكس. دونك لارغيمون ديال ايماجينير دونك هو 90 درجه وناقص دارك طونجونت ديال اكس. الا كانت اوميغا صغر بزاف اوميغا زيرو، دونك اون فا افواغ جي اوميغا على اوميغا زيرو، يعني طونجونت هو ريال ايماجينير يعني 90 درجه. ولا كانت اوميغا كبيره اون فيغ زيرو، ريالمون تعطيني موان 45 دوغري. دونك لي تيب دو فلتر اكتيف، دونك كاين لو تيب سويفر. دونك سويفر عندنا لو سيركوي سي ار بحال اللي شفنا ليتود ديالو في الباسيف، يعني تلقى لو ميم فونكسيون ترانسفير ولو ميم سميتو فريكونس دو كوبور. بالنسبه للانفرسور تلقى ثاني لو ميم فونكسيون ترانسفير، سوف تلقى ك تساوي ناقص ار 2 على ار 1 اللي هو مونتاج سويفر. بالنسبه للنو انفرسور اللي تلقى ميم فونكسيون ترانسفير سوف كو ك تساوي 1 زائد ار 2 على ار 1 اللي هي مونتاج ديال نو انفرسور. باردون الاولاني انفرسور وهذا نو انفرسور. دونك لي فلتر اكتيف تيدار نفس ليتود ديال لو فلتر باسيف، سوف هنا لومبليفيكاتور هنايا تيلعب ان اوتر رول اللي هو لومبليفيكاسيون زائد لو فلتراج اللي هو باغيين حنايا ديال لو فلتر اكتيف.